بس شفت فارس، شفت وقتها نتذكر اني فؤاد، انت قبل يعني قبل ما تتفرج في الحلقات ويطلع وتطلع شخصية فؤاد الحقاني انه هو، كنت تقول لي يعني فؤاد بالرسمي انسان طيب وانسان يعني كانه ذبل، خاطر انت انت خليته في مرحلة كان فيها ذبل وكان فيها مظلوم، صح ولا؟ صح، كانوا لاعبين فيه، هم نفس الناس اللي عم هلا نفس الناس اللي عم بيعبوا براس فؤاد هم نفسهم كانوا ماسحين فؤاد يعني للارض. بالضبط بالضبط، نتذكر اني كلامك بالبيت يعني انه انت خليت فؤاد عقلي تعزه شخص محلاه، شفت مش يعني يتعامل انه هو ياسر يا علاء، يا علاء، انا كنت باش نضرب فؤاد على خاطر، كنت باش نضرب نيكولاس على خاطر فؤاد. كثر ما نيكولا عمل في فؤاد وقت معي لما كانوا في امتى؟ في الغرفة الفوق لما وقف الصراخ. ما سمعت الصراخ انت تحت؟ الصراخ شكون الصراخ؟ لا والله ما سمعت. نيكولا يصرخ؟ والله ولا دريت. اني يا علاء، اني تحولت لهم غادي كيف؟ 10 بالغرفة عم تمزحوا، والله ماني داري فيها اقسم بالله. فرصة عباد لخلخت الوان وجوه. شو ماله؟ شو ماله؟ مالا فؤاد شو ماله عم يوري ينفذ ريشه على شو اسمه، على ادم في حلقة يوم الاثنين. مش فاهم شو مشكلته معاد، والله ماني فاهم شو مشكلته معاد. وانا نسيانه والله. ناسية انت مية، مش متذكر شو المشكلة بالضبط. متذكرة المشكلة والله. هو حكى عليه من ورا ظهره على فكرة، قال انه ادم كثير ممكن. قال انه ادم. اسمع، بقول بما انه قاعدين كلياتنا قدام الشاشة فاكيد في شيء طلع على الشاشة. بظن ماني متذكرة، بس كنا كلياتنا بالصالون. لا بس هو حكى مع آية، قال لها شو اسمه، قال لها ادم كثير ذليل يذل روحه وكذا. قالت له آية الحب ما يعمل، يعني يمكن هو يحبها هيك. قال لها ايه الحب عادي، بس كثير تقول له اجي يجي، تقول له روح يروح وكذا. هو مش شايف روحه معناتها. ليش هو قبل ما يحكي على ادم ما شاف حاله كيف صفعت كانت تعمل فيه؟